فإذا أردت لأولادك الصلاح فسل مصلح الصالحين أن يصلحهم. اللهم إننا تبرأنا من حولنا وقوتنا والتجأنا إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. اللهم إنا نستودعك أولادنا، اللهم إنا نستودعك أبناءنا، اللهم إنا نستودعك بناتنا، يا من لا تخيب ودائعه، يا من لا تخيب ودائعه، يا من لا تخيب ودائعه. اللهم أنبت أبناءنا وبناتنا نباتا صالحا، اللهم اجعلهم خدمة لهذا الدين، اللهم اجعل قلوبهم نقية، واجعل أعمالهم صالحة، واجعل عقولهم واعية. اللهم احفظهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم، اجعل أصحابهم أصحابا صالحين، اجعل رفاقهم رفاقا صالحين، اجعل قلوبهم تعلق بعبادك الصالحين. اللهم اجعلهم يتوجهون إلى كتابك، اللهم اجعلهم يتوجهون إلى سنة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا وإياهم هادين مهديين غير ضالين ولا مضلين، وعد علينا بعوائدك الحسنى يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ودوام النعم وحسن الختام. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم لا تفجعنا بولد من أولادنا، اللهم لا تفجعنا بولد من أولادنا. اللهم إنا نسألك أن تحميهم في البلاد وخارج البلاد. اللهم هيئ لهم ملائكة تكون معهم. اللهم اجعلهم قرة عين لنا في الدنيا وفي الآخرة، اجعلنا نباهي بهم غدا بين يديك يوم القيامة. اللهم واجعلهم من أتباع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، واجعلنا كذلك معهم يا أكرم الأكرمين. ربنا كن معنا ولا تكن علينا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وأرضنا وارض عنا، واختم بالصالحات أعمالنا. يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات، إلى أين يفزع العبد إلا إلى سيده، وقد مددنا إليك أيدينا، كما يمد الفقير يده للغني. يا أغنى الأغنياء، يا أغنى الأغنياء، يا أرحم الرحماء، يا ألطف اللطفاء، يا أكرم الكرماء، الفرج يا رب، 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 يا صاحب الفرج، يا صاحب الفرج، يا صاحب الفرج، عجل لنا بالفرج، عجل لنا بالفرج، عجل لنا بالفرج، واجعله محفوفا بألطافك. اللهم اقض لكل واحد منا حاجته، وأعطه مسألته، واشرح له صدره، ويسر له أمره، وأصلح له زوجه، واهدي له ولده، ووسع له رزقه، واغفر له ذنبه، واجعلنا من عبادك الراشدين. بسم الله على أنفسنا، بسم الله على أولادنا، بسم الله على أزواجنا، بسم الله على آبائنا وأمهاتنا، بسم الله على إخواننا وأخواتنا، بسم الله على أصولنا وفروعنا، بسم الله على من حضر معنا، بسم الله على من استمع إلينا، بسم الله على من غاب عنا من عباد الله الصالحين، بسم الله على أوطاننا، بسم الله على بيوتنا، بسم الله على أعراضنا، بسم الله على عقولنا، بسم الله على أموالنا، بسم الله على زروعنا وثمارنا، بسم الله على مياهنا وهوائنا، بسم الله على كل نعمة أنعم الله بها علينا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء، لا يضر مع اسم الله شيء، لا يضر مع اسم الله شيء في الأرض.